عرسكن هالسنة؟ عم نقدم لكم فقرة window wedding، لا أعراس، لا خطوبات ولا حفلات كبيرة. من بيتك حضر عرسك. windowwedding.com site بيوفر عليكم بحث كتير. ولكل ال couples اللي عرسن بال2013 زوروا موقع window wedding وسجلوا أسمائكن تتشاركوا بسحب، وممكن تكونوا انتوا الرابحين لأحلى honeymoon cruise. window wedding من الأربعاء للأحد ابتداء من الساعة 12 إلى ربع الظهر، مباشرة على ال MTV.